صباح الفل، كل سنة وانتم طيبين. وصفات العيد الصحية، وأول وصفة معايا هو الكحك. كحك بالشوفان صحي وطعمه رهيب. مش هتقلقي من بعد النهاردة حبايب قلبي مرضى السكر والدايت واللي ما بيحبوش السكر. جبت لكم وصفات مميزة للعيد بطعم زي العسل. أهم حاجة تتبعي كل خطوة وكل معلومة جوه الفيديو عشان الوصفة تنجح معاكي. ما تنسوش دعواتكم الحلوة، البسبوسة واللايك والشير. نسمي الله ونصلي على الرسول. وده الشوفان اللي أنا بستخدمه في أي وصفة صحية، شوفان كامل الحبة. أنا بشتريه سايب من عند العطار بالكيلو. بفضل إني أطحنه في البيت. أول حاجة بديله تحميصة خفيفة كده على النار لمدة دقيقة أو دقيقتين، والنار بتكون هادية، وبعدين بطحنه. بنحضر الحشوة قبل ما نشتغل في عجينة الكحك. معايا قطعة من الملبن، ضفت عليها معلقة صغيرة من السمنة، وندعكها حلو قوي لحد ما تكون طرية معايا. ولو حابة تضيفي مكسرات أو فول سوداني أو تسيبيها سادة مفيش مشكلة. أولا الحشوة ده بترجع ليكي انتي. هناخدها ونكورها لكور صغيرة جدا بحجم البلية اللي أولادنا بيلعبوا بيها. حجمها قد إيه؟ في حدود 5 جرام أو 10 جرام. وكان عندي قطعة من العجوة، حبيت إن أنا أعمل الكحك بالملبن والعجوة. عجينة الكحك هقول عليها بالجرام وبالكوباية، والكوباية اللي هتستخدميها الكوباية المعيارية. ومعايا الكوباية دي هي نفس مقاس الكوباية المعيارية. أو لو استخدمتي أي كوباية تانية متوفرة عندك أو مج الشاي العادي، لازم تكون كل المقادير بنفس الكوباية اللي استخدمتيها. الشوفان طحنته حلو قوي وده بيكون شكله. هنشوف مع بعض ازاي تعاير الشوفان بالكوباية. هجيب الكوباية المعيارية أو كوباية الشاي، وبالمعلقة هبتدي أعبي الكوباية وأمسحها بالشكل ده، وده بيكون المقدار المظبوط. كمية الشوفان المطحونة اللي أنا هحتاجها للكحك 3 كوبايات بيعادل 400 جرام. نجيب طبق كبير حلو كده هضيف فيه الشوفان، وعليه 50 جرام من النشا بيعادل 4 معالق كبار. والمعلقة اللي استخدمتها معلقة الأكل اللي بناكل بيها، حبيت أوريكم المقدار بالمعلقة. وهضيف عليها 3 معالق كبار من اللبن البودر بيعادل 30 جرام. بنفس المعلقة عيرت مقدار اللبن. وأربع معالق كبار من السمسم بيعادل 30 جرام. حابة تطحنيه في المطحنة طحنة كده بسيطة، يعني يكون مجروش مفيش مشكلة، لكن أنا حطيته حب زي ما هو. ومعلقة كبيرة من ريحة الكحك وزنها 10 جرام، ممكن تستبدليها بالشمر واليانسون. ومعلقة كبيرة من البيكنج باودر وزنها 8 جرام نص باكو. ورشة ملح صغيرة بالمعلقة أو بالمضرب اليدوي. هنديهم تقليبة حلوة كده عشان كل المواد الجافة تختلط مع بعضها. المادة الدهنية اللي هتستخدميها في الكحك معاكي اختيارات كتير، إن كانت سمنة أو زبدة أو زيت أو خليط ما بينهم. عادي يا قلبي، إيه اللي متوفر في قلب بيتك. الكمية اللي هحتاجها 150 جرام. نص كوباية زائد معلقة صغيرة. هتاخدي السمنة وتفكيها على النار يا دوب تسيح بس. هضيف عليها تلت كوباية من الحليب بيعادل 80 ملي. لو حابة تستخدمي زبادي أو رايب أو مية، الكحك هيطلع من إيدك زي العسل. ضفته على السمنة واديته تقليبة حلوة قوي عشان الحليب والسمنة يختلطوا ببعض. هضيفه على الشوفان على طول، والخطوة دي مهمة جدا. الكحك ما بيتعجنش، يا دوب تلميه بإيديكي بس، يعني بطراطيف صوابعك. بالنسبة لعجينة الكحك اللي بالشوفان، لو حسيتي إن العجينة نشفت معاكي بعد كده تضيفي ليها زيت، يعني تطريها بالزيت ومش بالسوائل. العجينة طرية معايا وزي العسل. هغطيها بكيسة عشان ما تنشفش من الهواء، ونشكلها على طول. حاولي تكوني سريعة في تشكيل الكحك عشان الشوفان ما ينشفش معاكي ويشقق. هبتدي اخد قطعة قطعة واحشيها وابرمها ما بين ايديا. وبالنسبة للتشكيل ممكن ببصامة الكحك او بالسكينة او بالشوكة ايا كان التشكيل. الصاج اللي هترص عليه الكحك ما بيدهنش اي مادة دهنية. بصراحة أنا كورت الكمية كلها عشوائي بالنظر كده لأني واخدة على العجين وبعرف حجم الكورة بإيديا كده. لكن لو حباها بالميزان زي ما قلتلك، الكحكاية 20 جرام والحشو 10 جرام أو أقل شوية. يا ريت يا قمر لو وصلت لحد هنا ومكملة معايا، ما تنسيش تحط اللايك لأن اللايك ده مهم جدا، ودعوة حلوة من قلبك اللي زي العسل لبسبوسة وبنتي لأنها مريضة.
بُصّي يا قمر، ممكن تحشي كام واحدة كده يعني 3، 4 وبعد كده تشكّليها إن كنتِ هتبصّميها أو بالسكينة أو بالشوكة، يعني 3، 3 كده وتشكّليها، لإن الشوفان بينشف على طول ويفرول معانا، ودي بتكون الكمية وسِبتِ كام واحدة سادة كده من غير ما نقوشها. لو حابة تغيري من الشكل وتعمليها على شكل قراقيش زي ما شفتيها في أول الفيديو، تجيبي قطعة من العجينة وتبرميها على ايديكي وتفرديها وتحطي العجوة في النص وتقفلي عليها حلو قوي وتديها برمة حلوة كده على الرخامة وتبططيها تبطيطة خفيفة جدا، وبالسكينة تقطعيها الطول اللي انت حباه وبالمعلقة تبتدي تشكليها، وده بيكون شكلها ما شاء الله. قبل ما نقول على طريقة التسوية، الكحك معروف اللي بيكون محشي بيدخل على نار عالية مش نار هادية عشان ما يفتحش معانا والحشوة تخرج منها. في البداية بتكوني مسخنة الفرن كويس جدا وبتدخلي الصاج على الشبكة اللي في النص لمدة دقيقة واحدة، بعد كده بتهدي النار على 200 أعلى من المتوسطة بشوية، ومدة تسوية الكحك معاكي من 15 دقيقة ل20 دقيقة. ولو لقيتي وشه محتاج لون ممكن في الآخر خالص تولعي الشواية وشه ياخد لون دهبي خفيف. طب يا بسبوسة، انت قلت ما بنهديش على الكحك وانت هديتي على 200. يا قلبي انا بدخله على نار عالية اول دقيقة واحدة بس، يا دوب الصاج ياخد سخونية الفرن، وبعد كده بهديه على 200. 200 دي درجة حرارة عالية مش درجة حرارة هادية. بُصّي يا قمر، أول الكحك ما يخرج من الفرن ما تلمسيهوش وسيبيه لحد ما يبرد تمامًا، بصراحة لإني ناعم جدًا، جدًا، لإني عاملاه بالسمنة، لكن لو عاوزاه خشن شوية يبقى تعمليه بالزيت أو خليط بين الزيت والسمنة. هاوريكِ دلوقتي الكحكاية اللي أخدت النار المضبوطة، والكحكاية اللي فتحت معانا وأخدت نار هادية جدًا. حبيت أوريكم كل الخطوات والتسوية إن كانت عالية أو هادية عشان نمشي مع بعض بكل التفاصيل والتكات في قلب الوصفة. بالنسبة للكحكاية المفتحة والملبن خرج منها، ده كان على نار هادية جدا اللي هي 180، لكن اللي انتوا شايفينها المقفولة الحلوة القمر دي كانت على نار 200. يبقى الكحك اللي انت بتكوني حاشياه لازم يكون نار عالية، لكن لو الكحك سادة يبقى النار لازم تكون هادية لأن قلبه عجين ولازم يستوي كويس جدا. أنا بصراحة عملت مقدارين، مقدار حطيته على درجة حرارة 200 ومقدار حطيته على نار هادية اللي هي 180، فحبيت إن أنا أوريكم الفرق ما بين الاتنين. وفي النهاية ده شكل الكحك الصحي اللي بالشوفان، بسم الله ما شاء الله، وطعمه زي العسل، حاجة كده بصراحة رهيبة جدا. يعني مرضى السكر والدايت اللي ما بيحبوش السكر ما تقلقوش، معانا وصفات العيد صحية وطعمها زي العسل. قلت السنة دي أغير شوية في وصفات العيد وأعمل لكل حبايبي عشان ما أحرمهمش من أي حاجة. أتمنى يكون الفيديو خفيف على قلبكم واستفدتوا منه ولو بمعلومة صغيرة. ما تنسوش تدعموني باللايك والشير وتعليقاتكم الحلوة اللي دايما مشجعاني ومفرحاني، والاشتراك في القناة وتفعيل جرس الكل عشان يوصل لكم وصفات حلوة كتير. دمتم في حفظ الله ورعايته.